العراق، موتانا موتاكم أجمعين. رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة من قبلها الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي وابن مولاي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة غريب، يا مظلوم كربلاء، يا معلي يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. إن كنت محزونا فما لك ترقد، هلا بكيت لمن بكاه محمد، هلا بكيت على الحسين وأهله، إن البكاء لمثلهم قد يحمد، فلقد بكت في السماء ملائك بويا علي أبويا، فلقد بكت في السماء ملائك زهر كرام راكعون وسجدوا، أنسيت إذ صارت إليك تائب فيها ابن سعد والطغاة جحدوا، علبوا يا وياي أمس جانا وأخباب القلب، مو يا وياي جفون ونارهم محشاي، مو يا وياي الفقد الأحباب خلينه ولزينب، والله وياي المصايب جن والتمايل علي، ويا وانا عدله خلي يحسب محمد، وانا عدله الدائر يمرد بقلبه يا ابويا، وانا عدله ماتوا كل اخواتي، وانا عدله عجيب شلون ظلت نفس بيا يا اخويا، صاير بس علي قامت ترادم وعلى الخوان قمت ابكي، والله ترادم انا ظليت بهمومي، ترادم حزين اخلافهم واصفج بدي اواسي الاولاد ابو حيدر واخوانه، يقول بويا الارض النجف لما وصلنا دفن العزيز وجينا عنه، الأبوة حق الأبوة الأحفاد يقول جدنا يا ابو كريم بويا الارض النجف لما وصلنا دفن العزيز وجينا عنه، أحاه يا صواب ابوي الفارق يأتاه
الله كلمة ابويا والله يفرح. راح ابونا والصفا حضر التراب ونار بي المصايب حيل قلبه ويا عنا وبعشنه اليهود. ايه الولد ويا عنا الدفن بيد عزيز. صعب تدفن ابوك بيدك. صح وراك ابويا خذه وياك. الدفن بيد عزيزه ويا عنا يا المجروح حد وقت المنية يا ابويا. تاخذ بالعزاز شبيك يا بيا ولا ندري بقرارك من تريد تظل مثل السفينة بغير ربان كون الدنيا تخلى من الإجاويد. كرر الأولاد يقول جدنا ويا ربينا وفارقنا ويا جدنا ويا ربينا وفارقنا. كان الخيل فيا صبح بعيد أعز حتى من ابونا ونضحك وياه يا ابوي. ايوه الابو خيمه شمعة البيت يا ابوي. رحت لا ويا الماك ويا ابو كريم شلون يرتاح. ويا الربيع ابو شلون يرتاح. بعض الاخوه هذا عنده ولد شهيد هذا اخو شهيد امه عزازه ويا كلش عزيزين المشاكلهم عزيزين عزازه وبعدهم تدمع العين يا يمه. اذكر هذيك الايام فاقد اخوك وليلك امك عزيز قلبك هواي اعزاز عندنا. فارقناهم وراحوا للنجف ما عيدوا ويا السنه. بويا الفاقد لا تظن يفرح ويهنا وراحت شال خيمتنا. ويهنا اموت بنذكر احبابي. ايوه اموت يا ابو كريم بويا اموت بنذكر احبابي. ويهنا مشوا وسام شموا يا احباب المشاو وشلون بيهم وحليت الشقاهم والحشيهم. اش كثر عندنا عزاز ما هم مشوا العين مشبوحه وراهم. نتخير قبل نقعد وياهم تذوب ارواحنا لو ذكرناهم. اريد اقرا عن لسان ابوكم بويا وحيض الاولاد كانما ابوكم ابو كريم يحكي وياكم يصور هالشاعر. يقول طق قلبه عليكم بويا واشتاق القبر وحشه علي اكون ارد للبيت. تعبانين على مود قالوا واي لا تعتبون علي شايل ما رديت. ابو حيدر بويا تدرون المقابر ما ترد ميتين خانقني اللحية
ايضا قال كرر ذكرنا ام خضير عزازه وايد فاقد لهم يقول شالت والمحله شالت وياها يم خضير يم بعد شلمت اليم عدمن القاها حنين الوالده وش محلى ملقاها. ايضا نذكر بشتاره ويا عزازه اخ يما طول الزمان واذكر ذيك الايام. اي والله ايش قد عندنا عزاز ما عيدنا وياهم السنه، مر العيد وما قعدنا وياهم. شو يقول اللي ما عيد ويا احبابه؟ بويا مر العيد ما فتحت للباب واعزاز قلبي حضر الاتراب يا ابويا. احنا المرحوم الكريم غسلتوه كفنتوه شيعتوه ودفنتوه، لكن عزيز الزهراء الحسين يبقى 3 أيام عار على رمضاء كربلاء تدوس الخيل على صدره. وكأني بالعقيلة زينب تقول دورت طلعت الوليلة ودورت على ابويا ودورت ولقيت ابن ام عاره وقلبت المثلك يا اخويا شلون يعبد وحسيناه وزينباه تقول لاخويا صاح الفزع يا زينب انا لاحقه على ابن ام ذبحناه والله والماء يا حاضر ما سقينا حتى نرضيع الذبح وياي. صاحت خويا وياي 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 انا اطبق المصايب هاي وياي ويهيب الشاب ضايم علي بويا وياي انا زينب المحشاب. عندك دمعة لزينب لو لا؟ انا زينب المحشاب ويهي عقب عباس ستر جفوف ايدي. اسمع والله والنار يالي ذبحه وكل هلي وهالنار يالي شمال وصوت رب المتن يالي غريبه بلاها ظليت يا ابويا. غريبه بلا اهل ظليت يالي اهل طبقه وسماها على الوطيه يرجعون بويا لا نقطع الظن. الزهد في الدنيا ذكر الموت. ما معنى الزهد في الدنيا؟ النبي محمد صلى الله عليه وآله وجبرائيل محاورة ما بينهما. ما معنى الزهد؟ قال يا رسول الله معنى الزهد من يحب خالقه، أن يحب من يحب خالقه ويبغض من يبغض خالقه ويرحم جميع المسلمين كما يرحم نفسه ويتحرج من الكلام كما يتحرج من الميتة التي اشتد نتنها ويكون أمله قصير وأجله بين عينيه. هذا معنى الزهد. ولذلك الربيع بن الخيثم سامعين بهذا عابد زاهد، هم عابد وهم زاهد. يقول هذا بعد ما يفرغ من الصلاة يفرغ السبحة 100 مرة
لا إله إلا الله، لا إله، يعني عظيمة الكلمة، مو قول لا إله إلا الله تفلحوا. فالناظر كأنما على هذا الكلام، فيقول يوم من الأيام أحد المقربين اللي يصلي خلفه يقول سمعت مغير العبارة فضل السبحة، بس مو بهاي الكلمات لا إله إلا الله، مغيرها اليوم. ليش؟ فضل السبحة يقول له أنت الله، أنت الله، أنت الله. شلون سألت الشفاعة الناظر على عمل وغير عمل جديد مو تسأله. فيقول سألت قلت له مولاي الربيع احنا اللي عهدنا بك انت من تفرغ من الصلاة تفضل السبحة 100 مرة لا إله إلا الله. قال لي بس أنا يسموني زاهد وأملي كان طويل بالدنيا. شلون زاهد اضحك على روحي؟ قالوا له ليش؟ ايش بها الكلمة؟ قال مو هاي الكلمة أولها كفر. إذا تقول لا إله وتسكت تكفر ولا لا؟ كفران؟ إلا الله أداة استثناء تستثني، يعني ماكو إله إلا الله. شنو صارت؟ أولها كفر وآخرها إيمان. كلمة لا إله إلا الله بدايتها كفر، إذا توقف لا إله أو توقف كفر. نقول إلا الله ثبت الألوهية إلى الله. فقال أنا أفر السبحة 100 مرة لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ويسموني زاهد وأنا أملي طويل. قالوا ليش؟ قال خاف من هاي فرت 100 مرة السبحة أقول لا إله ويقبض روحي ملك الموت. شكل له سين وجينه ليش ما كمل؟ ليش مو؟ شو اللي بهالطلع؟ بس لو مرة أقولها بس 100 مرة أنا خاف من هاي 100 مرة يجيني ملك الموت ويقبض روحي أقول لا إله. ولذلك احنا عندنا أحد العلماء كمل المحاضرة وقال السلام على بفاطم ما كمل الهاء ما يختار اسم عالم عن المنبر ما كمل فاطمة قال بفاطم سكت حركوه ميت. مو كلمة لا إله إلا الله طويلة. شوف يقول له فيقول أنا كنت متوهم أقول زاهد وأنا مو زاهد. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يقول يصعد ما ينزل وانا افضل سبحه الى امل 100 مره لا اله الا الله لا اله. شلون زاهد هذا يسمونه زاهد على اساس اشوف. فقال خاف من هاي كلمه لا اله الا الله وحده من ال100 هاي اللي يغفر 100 مره يقبض روح ملك الموت بكلمه لا اله وتعال سين وجيم وانا اخاف. لذلك الإمام موسى بن جعفر عليه السلام يقول إن العقلاء زهدوا في الدنيا ورغبوا في الآخرة. ليش يا ابن رسول الله؟ قال للآخرة فيأتيه الموت فيفسد عليه أمر دنياه وآخرته. فيقول أفضل الزهد في الدنيا ذكر الموت، وأفضل العبادة ذكر الموت، وأفضل التفكر ذكر الموت. فمن أثقله ذكر الموت جاء وقبره روضة من رياض الجنة. يقول إذا يخلي النبي محمد يقول إذا يخلي الموت على باله يوميا يذكر الموت يقول قبره الله راح يسوي إلى روضة منين؟ من رياض الجنة الموت. ولذلك أحد الملوك توفى ولده فعزى أحد العلماء شافه متأثر قال يا أيها الملك لقد مات ابنك وهو فرعك، ومات أبوك وهو أصلك، ومات أخوك وهو وصلك. فيقول له ايش تنتظر أيها الملك؟ مات الفرع والأصل والوصل بعد نوبلك. الفرع مات ابنك، والأصل مات أبوك، والوصل مات أخوك. ايش منتظر انت؟ يقول التفت الملك قال لقد عزيتني بأحسن العزاء. صحيح؟ أن انتبه الروح قال ايش تنتظر؟ أبوك راح، ابنك مات وأخوك راح، ايش تنتظر بعد التمت؟ ترى إلك الدور. يقول تأثر الملك بهذه الموعظة، والكلام طويل أنا ما أحب أطيل الجوحار، لكن بموعظة بدقيقتين ونسألكم الدعاء نختم.
يصورها إلى أحد الشعراء، وهاي موعظة إله وإلك إذا اندفن يم الإمام علي. يقول يمك يا علي باكر يدفنوني، يمك يا علي باكر يدفنوني ويرحون الأهل عنه ويخلوني. مو يوم كذب خليته له لا، مو كل إنسان مو تخلى. يمك يا علي، يمك يا علي باكر يدفنوني ويرحون الأهل عني ويخلوني. جارك نصيرا يا علي الكرار، والمعروف عنك انت حامل جار. باكر من أعوف أهله وأعوف الدار، وبديار الغرب لمن يتركوني، وبديار الغرب لمن يتركوني. يهيلون التراب علي ويروحون، وصيحا يا أهلي وما ظلهم يسمعوني، وصيحا يا أهلي وما ظلهم يسمعون. يخلوني وحيد بغربته ويمشون، يا راعي الموزم عندك يودعوني. وانا بس الجفن ابيض يروح وياي، كل اعمالي سود. ايش رايك انت بهاي؟ انا ما عندي غيرك يا مولاي، انا ما عندي غيرك يا مولاي، يا مولاي انا ما عندي غيرك ابد يا مولاي. وادري يا علي ما تخيب ظنوني، بعد احلفك سيدي يا والد السلطان بدموع العقيلة الهلن على حسين، تحضرني بغربتي يا ابو الحسين، تحضرني بغربتي يا ابو الحسين. وتجاوبهم الرادوا يسألوني يا راعي الشدايد تدرك الذنوب، لكن يا علي انا شيعتك محسوب. غيرك ماكو عندي، غيرك ماكو عندي بهالخلق محبوب. لك وقت الشدايد يربى العيون، إلك وقت الشدايد يربى العيون. بيتي النعي ثلاثة للحسين ونسألكم الدعاء. زينب تنظر إلى أخيها الحسين جثة بلا رأس، تجي يم الحسين تقول له أخويا تمنيت حلم واقعد بحلمي وافز منه ومت والقاك يمي، وشم قنك وشم ريحة أمي يا أخويا. تقول له أخويا كون البواج، كون البواج ترجع المات، المات لقضي العمر يا حسين لوعات. خويا تنزل لو نشوفك بعد هيهات هيهات، يطيح البيت راعي البيت يومه. الله اكبر يا حسين. تقول له خويا يا وجع صواب والدهر يا وجع صوابه، لا خلالي ولا قرابه. والله كل خوت بطلع فمك التراب. صحت بويا وليت والولك دلتني، وليت والولك دلتني، والفرق بالعباس يا ابويا عمتني. والله عمتني عمتني، يا ريتك يا اخويا تشوف متني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل
كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. سبحان الله والحمد لله. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله. طيب الله الخاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله. صدق الله العلي العظيم وصدق يا رسوله الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج يا الله. سهل له المخرج احفظ علماء الدين أيد الباقين ترحم على الماضين. اللهم انصر مجاهدينا ارحم شهداءنا اغفر ذنوبنا استر عيوبنا اقض حوائجنا. اللهم ادفع هذا البلاء وارفع هذا الوباء الفقيد المرحوم عبيد أبو كريم ارحمه برحمتك واعف عنه بعفوك يا الله. اجعل ثواب هذه السور القرآنية ثواب هذه التعزية هدية إلى روحه يا الله. إلى شرف النبي آل النبي أمواتي أموات الحاضرين السامعين المؤسسين أرواح الشهداء موتاي موتاكم أجمعين. وإلى روح الفقيد المرحوم عبيد أبو كريم المنصوري. ولا ننسى شهداء العراق لا أنسى عميد المنبر الدكتور الشيخ أحمد الوائلي. الفاتحة من قبلها الصلاة.